السلام عليكم. معكم هيثم بوسعيد كوم دابيتود. حنا كنتواجدوا اليوم في لو صالون ديال اوتو اكسبو 2018 لا 11 اديسيون. فكيف وعدتكم البارح فلونسينا ان لايف اللي هو هذا بيان سور من لوتو اكسبو. دونك كنذكرك بقى غير اليوم وغدا بالنسبه لوتو اكسبو، بقى غير لو ويكاند. دونك سي لوكازيون بالنسبه للناس اللي مازال ما جاو انهم يجيو يشوفوه. اي سي سورتو لوكازيون بالنسبه للناس اللي ساكنين بعاد ماشي من الدار البيضاء باش انهم يجيو. نعاود نعطي لي زانفورماسيون كونسيرنون لوتو اكسبو. دونك سي لا 11 اديسيون متواجد في الدار البيضاء. دونك بالنسبه لادريس سي جوست ا كوتي دو حدا لوبيتال الشيخ زايد. اي بالنسبه لو بري ديال لونطري فهو 30 درهم باغ بيرسون. بالنسبه لي زوغير فمن 10 الصباح باش حل حتى 9 ديال الليل. نورمالمون حتى 8 مي بور لو ديرني ويكاند داروا حتى 9 ديال الليل. دونك حنا في لو ستاند ديال هوندا فهما جابوا الجديد لي دي موديل اللي ما شفناهمش قبل في لي بروميي لايف. دونك حنا اوني فاس ا لا نوفيل هوندا سيفيك اللي بيان سور تمشات لي موديل ديالها من التسعينات، من لي موديل ديال 97 98 مشيه. دونك اوني فاس هادي سي لا فيرسيون ديزل. دونك حنا اوني فاس ا لا نوفيل هوندا سيفيك اللي ما كانوش ديجا اكسبوزين في لا هوندا فاش كنا درنا لي لايف قبل. دونك ها هي سي لو نوفو موديل تبدلات كاريمون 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 كاريمون. دونك مرحبا بالناس اللي يلا كيلتحقوا بلو لايف. حنا كيف وعدتكم البارح في لو لايف اللي درت من لو سياج ديال موتور بويما، فجيت على قبالكم باش نشوفوا لي موديل جداد اللي جابوا في لا دوزيام سيمين د لوتو اكسبو، باش ايغالمون نشوفوا نجاوبوا على الاسئله ونشوفوا لي موديل دو بلو بري. جو سي با شوفها من الداخل. بالنسبه للناس اللي عاد جاو فسي لا هوندا سيفيك جديده. سينو في البن عزوز وي باقيين غدا كاينين من 10 الصباح حتى 9 الليل. دونك هنا اوني ابور دو لا نوفيل هوندا سيفيك لي qui a été clairement modifié sur tous les niveaux. مرحبا سي دريس. وي غنمشيو ان شاء الله حتى لسكودا لحقاش ملي لايف كاملين كانت عليها طلبات بزاف لا سكودا اون جينيرال سوا لا سكودا كودياك ولا لا سكودا. دونك هنا اوني في الانتيريور ديال لا نوفيل سيفيك. حنا غادي نخرجوا باش نشوفوا لا فيش تكنيك ديالها و لو بري ديالها حتى هو. دونك هادي سي لا فيرسيون ديزل لا معروفه لا هوندا سيفيك سورتو بليسونس. دونك شوفوا سكو نو ريزيرف لا هوندا سيفيك. دونك بالنسبه للديزل سي ان موتور 1.6 لتر ياك مانيوال بواط مانيوال اسي رابور. بالنسبه لو بري il n'est pas encore affiché parce que c'est un modèle exclusif يلا جابوه. Le prix de la Honda Civic n'est pas encore affiché. Donc كيف تشوفوا il a été carrément modifié تبدلات كاريمون بالنسبه لا اونسيان سيفيك. وزادوا كبروها لحقاش السيفيك اللي قبل من هذه كانوا صغروها على الموديل اللي قبل منها، وابارامون ما كانتش تمشات بزاف بحكم انهم صغروا لا كاروسري. اي فوالا هوندا افيت رياجي باش يخرجوا هاد لا نوفيل اون فيرسيون بلو غروند اي اون فيرسيون بلو سباسيوز. فوالا سي كريم مازال ما وصلت يلا دخلت مازال ما وصلت للمرسيدس باش نشوف شنو اللي جابوا مي اون فا فير ان تور تماك. دونك اي ميزا بار لا سيفيك كاينه لا هوندا اكور جديده. اش غنقول لك ستون برلين جوست واو genre en un seul commentaire c'est une voiture enfin le nouveau modèle.
il est juste magnifique. Donc bien sûr la carrosserie كبر من la carrosserie ديال la Civic. La motorisation également, elle sera plus performante. غنشوفوا la fiche technique ديالها. Donc مرحبا بالناس اللي يلاه كيدخلوا فاحنا on est face à la nouvelle Honda Accord. Jetons un coup d'œil sur le, enfin pas le prix parce que ما دايرينش, mais qu'il y a une version essence. هذه اللي exposée, c'est une version essence ماشي diesel. Donc pour le prix ما كاينش. Voilà. ما عطينش assez d'informations. شوفوا la carrosserie Honda Accord. كيف تشوفوا لا la Honda Civic لا la Honda Accord ils ont été carrément modifiés côté design. Donc عامرة باش نشوفوها من l'intérieur. Donc c'est la nouvelle Honda Accord. Le prix ما كاينش la Honda Civic la Honda Accord ما كاينينش les prix parce que c'est de nouveaux modèles يلا حطاهم. Donc ما عرفتش, il faut contacter peut-être ماشي peut-être mais il faut contacter les commerciaux ديالهم. Donc voilà, l'intérieur ديالها عامر. Ne perdons pas de temps, نبقاو كنساينو كيخوا. غادي نمشيو نشوفو d'autres modèles. Donc on est toujours sur le stand ديال Honda. On va sauter le stand ديال Seat, pardon. Donc on est face à la Leon اللي طلبتوها بزاف واللي جينا لها pas mal de fois في les lives. Voilà, c'est la Seat Leon FR. Donc بالنسبة للسيات ليون فجينا pas mal de fois لا في لو لايف الأول جو بونس ولو لايف المهم شي دو لايف جينا للسيات لحقاش طلبتوها بزاف. دونك دوكو رجعنا لها. مي دابا سكون فا فيغ سي كو غادي تعطيوني لي موديل بحال داك النهار اللي بغيتو تشوفو غنمشيو نشوفوهم. لحقاش انا جيت لهنا ودرت لو لايف ليكم نتوما. دونك سي à vous de choisir les modèles. Donc allez-y, عطوني un modèle, une marque, نمشيو لها نشوفوا شنو عندهم de nouveau. كنت تشوفوا لو ويكاند سي لو دانيي ويكاند. دونك كاين اقبال كبير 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 كبير. جاو بزاف ديال الناس. سي لوكازيون بور فو ايغالمون باش تجيو. مرسيدس او كوبي سي اس ام. مرحبا. Donc tant qu'on n'est pas loin du stand ديال Mercedes غنمشيو لعندهم. لا سكودا غادي نرجعوا لها لحقاش ماشي في هاد لو هول. دونك غنرجعوا لها دون با لونطون. نساليو من هاد لو هول هذا. كتشوفوا الصالون عامر. دونك حتى باش نوريكم لي موديل سي ان بو ديليكا. تلقى الناس معرمين على لي فواتور مي ماشي مشكل. اون فا ايسيي. دونك لا كلاس او كوبي على حسب الطلب ديالكم. ها هي سي لا كلاس او كوبي. فوالا. اي جابوها في هاد لا كولور اللي جوست مانيفيك في هاد لو غري. انا ابار لو نوار اي لو بلان ولا لو بلو في هاد لو غري جوست مانيفيك. دونك اوني فاس ا لا كلاس او كوبي اللي طلبتو اننا نشوفوها. دونك فغنشوفو on va jeter un coup d'œil le prix ديالها 72 مليون 73 مليون و 73 مليون العين. فوالا à partir de 63 وبوغ هادي لي اكسبوزي في 73 مليون. دونك فوالا بالنسبة اللي طلبوا لا كلاس او كوبي ها هي.
سي وليد من 63 مليون حتى 73 مليون بالنسبه لا كلاس او كوبي. ايغالمون بوغ سي عادل. دونك انا كنجاوب على لو بري ديال لا كلاس او. دونك ما حدنا في مرسيدس. قولوا لي شنو لي موديل اللي تبغيو تشوفوا مرسيدس. لا كلاس او العاديه ماشي لا كوبي. لا جي ال اس ما عرفت واش جابوا لا كلاس ا ولا لا اللي سولتو عليها. اون فا جوتي ان كو دوي شوفوا لا كلاس ا. لا كلاس ا جديده ابارامون مازال ما جابوها. عين نتاكد. بالنسبه لا كلاس ا ما جابوهاش فطلبتوها بزاف البارح. اي ها هو سول هاد لو موديل هو اللي كي توجور ديسپونيبل. لا فيانو سي ان تري بون شوا لحقاش ما عمرنا مشينا لداك لو كوتي ديال مرسيدس. نمشيو دابا نيت. فيانو كاينه لا فيتو لا كلاس في. دونك تيتشابهوا لا عندك لا فيتو et la classe V كيتشابهوا. pour le prix ديال la classe V 64 مليون. لا جي ال سي اللي ولينا كنشوفوا بزاف في السوق تمشات حتى هي بحكم ان لو بري ديالها الي بلوز او موان اكسيسيبل بالنسبه لون فاتور دو سا كاتيجوري. هي تتبدا ب 47 على 48 مليون. اي هذه اللي اكسبوزي تدير 53 مليون. دونك لا جي ال سي كي كارتوني في هذا العام سورتو هاد لي ديرنيي موا ولينا كنشوفوها بزاف. جو بونس كو سي تو بالنسبه لمرسيدس. انا مورايا دابا لو ستاند ديال اودي فغادي نتجهوا لاودي بوغ فواغ لي موديل اللي غتبغيو في اودي. شنو لي موديل اللي بغيتو تشوفوا في اودي. اوني فاس لا اودي ا 3 برلين لا سيدان يعني لا اودي ا 3 وهي طويله بحال لا ا 4 تقريبا مي اون فيرسيون بلو بتيت. دونك حنا في لو ستاند ديال اودي كنذكر اننا في لو ستاند ديال اودي فبروبوزيو لي موديل اللي بغيتو تشوفوا في الاودي. اودي كيو 7 مرحبا السي محمد العجالي. اودي كيو 7 فين هي؟ حنا غاديين لا اوني فاس لا اودي كيو 5 مي ماشي هي اللي طلبتو. دونك غنمشيو لا اودي كيو 7 هي. دونك سي لا فيرسيون رستيلي ديال لا اودي كيو 7. دونك فوالا اون ايدي سور لو بري بالنسبه لا اودي كيو 7 اللي طلبتي. فهي تتبدا ب 68 مليون حتى ل 90 مليون. لا ماشي حتى ل 90 مليون مي هاد لو موديل اكسبوزي تيدير 90 مليون. جو بونس كاين دوطخ موديل بلو شار. اودي ا 3 سي محمد زيت. لا اودي ا 3 ان شاء الله نمشيو لا اودي ا 3. لو ستاند ديال اودي كبير حاطين كاع لي موديل تنظن كاع لي موديل ديال اودي حاطينهم. غنمشيو لا اودي ا 3 اللي طلبتو حطينا في واحد لو بلو واحد لا كولور لي بريسك لا بروميير فوا لي تنشوف. دونك هاي كيل كولور. دونك فوالا كيف طلبتو لا اودي ا 3 هادي سي لا سبورت باك. هاد لا كولور سي لا بروميير فوا لي كنشوفها انا بعدا. سي اون كولور زعما اللي جات مع لا اودي ا 3 سور سورتو مع لا اودي ا 3 جات زوينه. دونك اون كيستيون ou enfin une idée sur le prix. هادي اللي اكسبوزي تدير 39 مليون. دونك ils ont clairement
نقصهم لو بري ياك. و لونطري دو غام كدير 29 مليون. بالنسبه لاودي ا 3 رابلون كو رحنا في لاودي ا 3 elle est fermée donc voilà. بالنسبه للناس اللي بغاو يشوفوها je pense que attends on va voir واش c'est possible de l'avoir de plus près ياك ولا نرجعوا لها juste après. Donc la Audi A8 ها هي لا Audi A8 سي 8 وزاني لا Audi A8 ها هي voilà. La Audi A8 on est face à la Audi A8 اللي طلبتوها. داك هذا c'est un moteur 5 litres TDI. Donc c'est ce qu'il y a de plus performant chez Audi apparemment. 5 litres. Une idée sur le prix. À combien Audi propose cette berline? C'est à partir de 115 مليون pardon. Et هذه اللي exposé 145 مليون. Voilà. Donc voilà, je pense que غنكتفيو بهذا القدر بالنسبة لأودي pour passer à une autre marque. ياك donc Audi a clairement exposé les modèles d'IALA. Donc, كلهم جداد, كلهم c'est des versions restylées, des versions ou là des modèles exclusifs. La Porsche, l'original, là pas mal de fois. Oui, c'est la plus performante, c'est la 5,5, oui. Apparemment, la 5 il y a les plus performantes, mais non. 5,5 ouais. هنا في لو ستاند ديال سيتروين فجابوا واحد لو موديل جديد اللي ما شفناهش في لي لايف اللي قبل لا دي اس 7 كروس باك. سي نوفو موديل اللي ما شفناش في لي لايف اللي قبل عاد جابوه. مرحبا سي ابراهيم. كيا سي محمد جابوا لا كيا بيكانتو جديده غادي نمشيو نشوفوها. دونك هنا اوني فاس ا ان موديل اكسكلوزيف في Auto Expo 2018, c'est la Citroën DS7 Crossback. C'est Amine. لا زعما tu as l'accès للستوند الا بغيتي تدخل. هما دايرين داكشي بالتنظيم. مثلا تيدخلوا 10 د الناس حتى تيخرجوا من الستوند عاد تيدخلوا 10 د الناس اخرين. اما لاكسي سي لاكسي او بوبليك يعني ما داروه هما ما اكسبوزاو لي موديل الا ولا باش اي واحد يقد يشوفهم. دونك لا دي اس 7 سي خالد. بالنسبه لكاشكاي هضرت عليها البارح في لو لايف من السياج ديال موتور بوين با ديال البارح. فقلت لك كنت قلت للناس انهم سي ان تري بون شوا بالنسبه لان اس يو في بداك لو بري سي ان تري بون شوا. دونك فوالا هذا سي موديل اللي شفناه لاول مره. فوالا انا بروفيتي اليوم اننا نشوفوا دي موديل اللي يلا جابوهم ما جابوهمش النهار الاول لا بروميير سيمين ديال لوطو اكسبو.
Donc proposez des modèles نشوفوهم في محطنا هنايا فوتو اكسبو. En même temps je vous invite انكم تجيو تجيو تشوفوا de plus près. فهاد لو لايف بيان سور تنسهلوا على بزاف الناس انهم يشوفوا لي موديل اللي بغاو دو بلو بري، مي ماشي بحال انك تجي بيرسونيلمون تشوف لو موديل اللي بغيتي من الانتيريور وتسول على لي كاركتيرستيك ديالو. دونك فبروفيتي من هاد لي دو جور اللي بقاو اليوم وغدا واجيو. انا غنكون اليوم وغنكون غدا ان شاء الله، غيكون ان اوتر لايف غدا. Voilà, ou si vous avez besoin de conseils ou la chihaja, n'hésitez pas à faire le live, les commentaires ديالكم. Donc بقاو معايا لحقاش on va sauter un autre hall. هاد لي مارك اللي في هاد لو هول شفناهم كاملين. Donc نمشيو لبلاصة أخرى pour voir d'autres marques. Donc كيف ما شفتوا عامر لو صالون. Donc en attendant نوصلوا سولوني اللي عندكم دي كيسيون ياك. سي محمد الغازي لا فورد فيستا 2013 اللي تتهضر على لوكازيون كاينين في لو سيت ديال موتور بويبا. سينو واش تتهضر على زعما لا جينيراسيون ديال كاينه اون دبليو، كاينه في دبليو تيديروا لا دي ستوكاج ب 14 مليون قل 1000 درهم، دونك 13 مليون و900. Donc ندخلوا المازدا اللي on n'a pas trop eu l'occasion de voir في les lives اللي قبل. On est face à la Mazda 6. Hop. مرحبا السي محمد الغازي. Hop. Alors. La Mazda A6. La Mazda 6 pardon, A6. Je dis n'importe quoi. La Mazda 6. Donc بالنسبة la Mazda A6, c'est un moteur 2,2 litres, 175 chevaux, 9 chevaux de puissance fiscale. بالنسبة le prix ديال هاد لو موديل اللي هنا اكسبوزي 35 مليون و300. سي ايوب الحرش مازيغاتي لا ما كايناش لا مازيغاتي. بالنسبه لي موديل دو لوكس كاينه لا بورش، كاينه لا بي ام، كاينه ما كايناش لا مازيغاتي. فيراري اللي طلبتو ما كاينيش. Voilà, il y a une autre Mazda 6 fleu bleu. سي ابراهيم الزين لا داسيا غنمشيو لا داسيا الله ودي لا داسيا نمشيو ليها. قبيله كان بغيت نبدا لو لايف من داسيا مي كان لو ستوند عامر بزاف، دونك دابا فاش غندوزو على لو ستوند واخا يكون عامر فغنحاولو نشوفو فيت في داسيا. هادي سي لا مازدا 3 تقريبا بحال مازدا 6 مي اون فيرسيون كوبي، مي في لا موتوريزاسيون بيان سور غتكون قل. هادي سي اون فيرسيون اسونس 1,5 litre. Voilà. 120 chevaux de puissance. تدير ب 24 مليون. Donc voilà, je pense que c'est tout بالنسبة للمازدا. ياك داسيا on n'est pas loin داسيا، حنا غادي ندوزو لداسيا.
سي مهدي سكاكي. ان شاء الله انا غادي لداسيا، كلشي باغي لداسيا، نمشيو لداسيا باش نشوفو داستا ونشوفو سانديرو اي لوغان. دونك فولكسفاغن اللي جينا عندهم با مال دو فوا، انا تصاحبت كاع مع لي كوميرسيو ديال فولكسفاغن تيلمون تنجيو في لي لايف بزاف لعندهم. سي اميل باكوري. بالنسبه لا غولف 7 كاينه لا فيرسيون امريكان اللي بروبوزي 22 مليون و900 et 22 مليون و400 سون كولور ميتاليزي كلي اون. بالنسبه لاباسات دايرين دي ستوكاج ديال لاباسات سي سي ب 27 مليون بور اونتري غرام حتى 32 مليون جو بونس. كاينه لاباسات ارتيا تتبدا ب 34 حتى لشي كدا 50 مليون بالنسبه لا ايرلاين. وي كاين السيريدا السريفي كاينين في لي لايف اللي قبل اون ديتاي على فولكسفاغن كاملين. احنا بغينا نشوفو في هذا اللايف شي حوايج اللي ما شفناهمش قبل، المهم ميم طون نرجعو لدي موديل اللي عليهم طلبات بزاف. حنا في الداستر، حنا في الداسيا، هادي سي لا داستر القديمه كيديروا لها بارامون دي ستوكاج. نمشيو لا داستر الجديده غولف 7. كاع اللي كيسول على الغولف 7 كيف قلت اللي بروبوزي ان بري دونتري ديال 22 مليون و900 avec crédit matriculation et couleur métallisée, et sans couleur métallisée 45 000 dirhams. Donc c'est la version américaine. وخلاص هذه سي لونتري دو فيها شي 3 فينيسيون كنظن. بالنسبه لاباسات سي سي كتبدا ب 27 مليون دايرين فيها بروموسيون اولا 28 مليون 27 مليون الصيف. دونك اوني فاس لا نوفيل داستار اللي بغيتو تشوفو واللي شفنا با مال دو فوا ملي رجعنا لها حيت عليها الطلبات بزاف. حتى الا جينا دابا نسولو ان كوميرسيال فغيقول لك انها تباعت بزاف. دونك سي لا نوفيل داستار. سي طريق جرف. قولي لو بودجي ديالك وانا نبروبوزي لك دي موديل. شحال لو بودجي ديالك اكزاكت؟ معاك انا تنقول لك 1100 هذا داستار. كي شفتو لو ستوند ايبر عامر، صعيب بزاف اننا ندخلو لانتيريور واننا نديرو دو تور على لا داستار. دونك بالنسبه لو بري ديال لا داستار، le prix à partir de 13 مليون. تتوز هاد لو موديل اكسبوزي تيدير ب 21 مليون و700. دونك غادي نشوفو ايغالمون لا لوغان. طلبتوها لا لوغان، كاينه لا لوغان اللي حاليا كاينه في السوق، مي اون ميم طون اون فا فوار لحقاش طلبتوها اون فا لا فوار فريد في. دونك هي c'est la version اللي كاينه في السوق دابا اللي دي فو ليد و ان écran tactile avec GPS et tout ce qu'il faut. كليو 5 سي ياماها. كليو 5 ما كايناش لا كليو 5. كداير لا كليو 4 حاطينها avec une promotion بالنسبه لونتري غامي حتى لا فول اوبسيون دايرين لها تري بون بروموسيون شي 17 وشي حاجه. لا نو ميغان في هادشي دي موديل اللي شفناهم بزاف في لي لايف اللي قبل. سونديرو عامرة بزاف. اون فوا فوار دوطخ سونديرو ستيب واي ديالي كنا نشوفوها. يجيك لك لحقاش عامرة الدنيا. نمشيو لسكودا سي حسن بقى معانا. فوالا هي
Stepway. شوفوا les prix. Donc il est proposé à partir de 100 000 10 المليون حتى هذا لو موديل اكسبوزي تيدير ب 13 ما كاملش. دونك فوالا غادي نهربوا من لو ستاند ديال سميتو لو ستاند ديال داسيا لحقاش عامر بزاف. مي المهم on n'a pas manqué de voir vite fait les modèles Lexus. دونك en attendant عطاوني لي موديل اللي بغيتو. غنمشيو لكيا حتى هي غنمشيو لسكودا فهما في لوطخ هول دونك غادي نمشيو لهم سي سور. كيا سي سالم غنمشيو لها هي وسكودا غادي نمشيو سي سور. بقاو معنا في لو لايف ما كيتي با لو لايف غادي نمشيو لكاع لي موديل اللي بغيتو ان شاء الله. لكسوس جينا لها با مال دو فوا ان بروفيت باش نعاود نشوفو بالنسبه للناس اللي ما شافوش. ان طون جابو ابارامون دي موديل اللي هما جداد. دخلوا شوفوا في لاباج فيسبوك لي زانترفيو اللي كنديروا مع لي مارك بحال لكسوس. الانترفيو اي ديجا اون لين في لاباج ديالنا فيسبوك. فوالا لكسوس هي فيت في صافي مابقاش ديجا شفناها با مال دو فوا. Lexus ça cartonne, oui, c'est vrai. Donc بقاو معايا غنمشيو للوطخ فال فين كاينه سكودا اي كيا. Donc comme en attendant نوصلوا لحقاش سي un peu loin. Si vous avez des questions حطوهم لي en commentaire. Peut-être تشوفوا الدنيا عامرة الناس عاد داخلين. Donc c'est l'occasion pour vous également de venir visiter l'Auto Expo هاد العشية حتى ل9 ديال الليل هاد غيصدق. Donc صافي largement le temps اولا غدا غيكون اخر نهار من 10 حتى ل9 الليل également. دونك بالنسبه لفولكسفاغن فكاين اللايف سبيسيالمون ديال فولكسفاغن تقريبا فيه كاع لي فولكسفاغن اون ديتاي. دونك رجعوا غير لاباج ديال باش فيسبوك ديال موتور بوان ما غادي تلقاو لي لايف كاملين في لابارتي فيديو ودخلوا شوفوهم. بري ديال غولف 5 سي رافائيل سا ديبون على حساب واش سي 2004 ولا 2007 مي جينيرالمون تتبدا ب9 تقريبا كتوصل 10 ونص. سا ديبون واش ديوانه واش ديال البلاد واش 2004 واش 2007 ولا 2008. دونك هي ديفيرونس هذا غتكون ديفيرونس في البري اي واش عاديه ولا لا جي تي فهمتي. دونك سا ديبون مي في هاد لي زونفيرون اللي قلت لك ديال 9 حتى 10 ونص. لا غولف 7 تنعاود نذكر انها تتبدا ب 29 مليون و900 كلي اون مان افيك كولور ميتاليزي اي 22 مليون و400 سون كولور ميتاليزي كلي اون مان. بالنسبه لونطري د غام بيان سور اما كاين بلو شار. فالالفا روميو عاد جابو لا 4 سي ما كانتش هنايا داك النهار. هيا بس يا رفايل
طار. لا 4 سي ديال الفا روميو عاد جابوها. سي ايوب ديال لو بري ديالاش لا 4 سي نشوفوا واش دايرين لو بري. ما دايرينش لو بري. سي لا 4 سي عاد جايبينها. سي الزهير بالنسبه للسيات يلا كنا فيها، وكاين حتى لي لايف اللي قبل ديال السيات ليون اف ار، السيات ليون عاديه. فوالا غادي دخلنا لالفا روميو لحقاش عاد جابو هادي، دونك كانوا جابوها في الاول ديال لوتو اكسبو. فكاين دي مارك يلا كيون اكسبوزي كي فيان ديكسبوزي دي موديل حتى لا دوزيام سومين. حنا غاديين لكيا باش نشوفو لا نوفيل كيا بيكونتو اللي كانوا واعدينا بها لي كوميرسيو ديال لا كيا، كانوا جابوها في الاول. فقبيله فاش دخلت شفتهم حاطينها، دونك غادي نمشيو نشوفوها فيت في. كيا حنا عند كيا نشوفو ديريكتومون لا كيا بيكونتو، لحقاش كيا حتى هما دزنا عندهم درنا لو لايف درنا حتى انترفيو معاهم. شو لا كيا جديده هي كتبان لي من هنا. دونك فوالا سي لا نوفيل كيا بيكونتو. لا نوفيل كيا بيكونتو. مرحبا سي ايوب نخرج. مرحبا سي ايوب. اوي كازا في لوطو اكسبو ديال كازا حدا اوبيتال شيخ زايد. الا بغيتي بلوز انفورماسيون دخل لو سيت ديال motar.ma غادي تلقى لا لوكاليزاسيون اي تو سكيل فو. ني فاس لا نوفيل كيا. nouvelle qui a été modifiée côté design. Donc عندنا الكفر ستينا الكفر بوالو موديل معاودو حلوه باسكو كلشي باغي يشوف لا نوفيل كيا. كانت قبيله عامره ردوها بلوز اغريسيف باردون كو سا دوفونسيير يعني كو لا بيكونتو اللي قبل منها. On va voir vite fait l'intérieur de la wash, il a été modifié ou pas. Donc, il a clairement été modifié. بالنسبة للناس اللي عاد دخلوا لو لايف سي لا كيا بيكونتو. اللي ما كاتبينش لو بري مي لو بري ديال كيا بيكونتو ريست توجور لو ميم ابارامون. فوالا جو بونس كو غادي نمشي. Voilà, on est face à la Suzuki également. Voilà, je pense qu'on a fait le tour à les modèles كاملين، les marques كاملين وكاع les modèles اللي عاد جابوا في هاد لا سيمين هادو. هاد لا سيمين هادي باردون حاولت نوريهم لكم في هاد لو لايف يعني لي موديل اللي ما جابوش في البروميير سيمين. لو بري ديالاش سي قديرو
Donc d'abord on a fait le tour à les marques. On va معكم واحد شويه pour répondre aux questions. Il y a عندكم des questions. قبل ما نساليو لو لايف ديال اليوم. نخليو quelques minutes بالنسبه لي questions. هما لي موديل فاحنا درنا اليوم. On va réserver عاود le reste لغدا ان شاء الله la dernière journée ديال le salon. Prix ديال l'Apollo 2018 سيريدا كدير 18 مليون. Pour la toute option 20 مليون essence. Un moteur 1 litre 1.0. La Duster. 17 millions, la Duster c'est un bon choix. Sinon, l'entrée de gamme de la Focus, ça dépend de quelle catégorie de voiture. Donc, pas de le sens là. La Focus c'est 17 ou la Renault Mégane les entrées de gamme. La Volvo c'est un très bon choix. Pour moi, ça reste une marque de luxe, une marque اللي عندها الناس ديالها. Donc بالنسبه لي frais d'entretien ما نقدرش نقول كانهم غاليين مي pour une voiture زعما de sa catégorie زعما إلا قارنتيها مع les autres marques de luxe le prix ديالها il est assez correct. Donc, s'il n'y a pas d'autres questions, on va essayer le live. Après, il y a d'autres questions. نذكر أنه كاين notre live podcast, ce sera le dernier live. Ce sera le dernier live. طاليسمون شي كدا 30 مليون تقريبا. كانت طلبات كثيره في لي لايف اسئله كثيره والحمد لله تمكنا نجاوبوا على لا بليبار ديال لي كيسيون لا من لو لايف اللي كان اون ديريكت البارح من لو سياج ديال موتور بوين ما لا من لي لايف اللي فاتوا كاينه تقريبا اون ديزين دو لايف اللي درنا سبيسيالمون ليكم باش نوريوكم لو صالون et bien sûr باش نعرضوا عليكم تجيو تنتوما surtout que gratuit mais c'est le salon. سي هشام البعماري وي هذاك هو لو بري ديال لا جيتا. سول عامره بشحال 16 واخا ارخص السياره pour ne pas dire n'importe quoi كنظن شنو كاينه ب10 كاينين طوموبيلات ب10 بحال لا فيات فيريانو ولا لا بيكونتو ب11 ارخص سياره هاد لو سونس ولا داسيا خاويه نوتخ كام لوغان. سي عمر الوهابي يمكن لك بيان سور فغادي تشريها من هنا من لو صالون ديال اوتو اكسبو مي في الوراق وداك الشيء غادير الوراق على حسب مدينتك يعني الماتريكول غيكون على حسب مدينتك كنتي في كازا يعطيوك ماتريكول كازا كنتي في الرباط يعطيوك ماتريكول الرباط على حسب لا فيل اللي انت عندك اللي انت ساكن فيها على حسب لا كارت ناسيونال ديالك. السي عمر الوهابي كيف عاود كيف قلت لك دابا ممكن غتشريها من لو صالون مي الوراق على حسب المدينه ديالك غيعطيوك لو ماتريكول ديال المدينه ديالك ماشي ديال كازا يعني مشيتي من كازا يعطيوك ماتريكول كازا لا. السي مجيد البيكانتو عاد كنا فيها دابا نيت. مرحبا السي عمر. لا لوغان قابطه في لي بري ديالها ديال اللونسمون ديالها من النهار الاول
تديها ب8 خاويه اسونس. انت غادي وانت بالنسبه للمازوت اوبسيون 11 ونص ولا 12. انت غير كتهبط. سي نوفل بن عزوز قول لي والله اسمح لي لحقاش او ميم طون ما كنقدش نشوف لي كيسيون كاملين فلي كومونتير كيطلعوا دغيا كاين دي كومونتير اللي كنزقل لهم ما تيبانوليش مي عاود عافاك لا كيسيون ديالك السي بن عزوز وانا معاك s'il s'agit d'une question bien sûr ان شاء الله. بالنسبه لابيكونطو سي نور الدين محمد ما دايرينش لو بري ديالها مي جو بونس كو ما يخرجوش على لا نورم ديالهم في زالونتور ديال 11 12. بالنسبه لوطوماتيك كتكون اكثر. سي بن عزوز سانسين ديما لا كيسيون ديالك اللي سولتي وما شفتهاش عافاك عاود كتبها لي. بي ام 5 مي سي با اون كيسيون حاج قلت لك سالينا من مي غادي نمشيو بور فو فير بليزير غادي نمشيو لا بي ام نمشيو واخا نورمالمون سالينا يعني لو طور على لي موديل دابا هي كنجاوب على لي كيسيون مي غنمشيو بيت كنشوفوها pour vous faire plaisir السي بن عزوز. احنا هنايا بيان سور على قبالكم دونك اب ام انسان كذا وكاينه في لي لايف الاخرين كاينه في لي لايف اللي قدام. هيا السي بن عزوز M5 اللي طلبتي السي بن عزوز فوالا. كدير ب 142 مليون وهذه اللي اكسبوزي 171 مليون. فوالا جو بونس نكونو جاوبنا على الطلب ديالك السي بن عزوز. فوالا دونك كنظن ان لو لايف توش ا سا فان. اليوم اون ا يو لوكازيون دو فوار دي موديل اللي ما كانوش حاطينهم في لوتو اكسبو اللي جابوهم حتى لا دوزيام سيمين ابارامون. Voilà, et en même temps on a eu l'occasion de revoir des modèles اللي طلبتو بزاف في هذا لو لايف اولا اللي طلبتو في لو لايف ديال البارح. سي نوفل بن عزوز بالصحة والراحة. بالصحة والراحة ça reste question de goût. لي فوك دايرين سي فتحي بالنسبه للرانج روفر ايفوك دايرين لا بلاك اديسيون دايرين لا اون بروموسيون ديال 20 مليون ناقصين 20 مليون فهي كدير 68 مليون ودابا دايرين لا 48 مليون. سكودا اون فا لا ريزيرفي لغدا لو لايف ديال غدا ان شاء الله. إلا بغيتي تشوفها جونغ سور بلاص دابا راه كاينه في لي لايف اللي قبل مي سينون فا لا ريزيرفي لغدا ان شاء الله بالنسبه للسكودا. دونك فوالا جو بونس ان شفنا كاع اللي خصو يتشاف enfin شفنا كلشي يعني شفنا كلشي من خلال هاد لي لايف اللي درنا. Et je vous donne rendez-vous le live ديال غدا ان شاء الله. دونك نتلاقاو في لو لايف ديال غدا اللي غيكون تقريبا في نفس الوقت فيغ ميدي 12 بحال هكا غادي نديرو ان لايف. كنعاود نذكر ان اساس خلا ديرنيير جورني ديال لوتو اكسبو كازابلانكا. دونك نيزيتي با دو فونير سي لو ويكاند بروفيتي حتى الناس اللي بعاد من دوطخ فيل يقدروا يجيو. C'est le week-end, donc vous pourrez vous déplacer et je vous promets qu'il y a des promotions qu'il faut saisir. سي الصادق سي لوتو اكسبو 2018 في الدار البيضاء حدا لوبيتال ديال الشيخ زايد. دونك فوالا لو لايف توش ا سا فان.
فغادي نعطيكم رونديفو في الغدا ان شاء الله. Et merci beaucoup pour vos interventions. Et كنتمنى نكون جاوبت على لي كيسيون ديالكم كاملين. دونك ميرسي ا فو ونتلاقاو غدا ان شاء الله في لو لايف وانا راني كاين هنا اليوم وغدا ان شاء الله. دونك مرحبا بكم في لوتو اكسبو 2018 et merci.